السلام عليكم ومرحبا بكم مرة اخرى، ونكمل ان شاء الله في l'animation ديالنا. وغادي ندوزو دابا لهاد ال box ولا هاد الكرتون هادي. بطبيعة الحال غادي تلقاوها في storyboard. راه حتى هاد المشاهد مقسمة هكا غادي نخليها لكم ان شاء الله. انا ما كنتش حاطو في storyboard، ولكن ها هو غتلقاوه هنايا، ما حطيتوش في المشاهد ولكن غتلقاوه لتحت. فاش خديت المشهد ديالي جاتني الفكرة انني نزيدو اللوغو، باش يبان ليا في l'animation. غنصغرو ونجيبو هنا ونعطيه اللون كحل بحال ما هكا، ونغمق هذاك الكحل نقادو، ونجي هنا ونختار ليه différence، ما جاش نختارو ليه overlay، نشوف multiply، ندير شي حاجة اللي غتخليه يتدمج ليا مع هاد الكرتون هادي. نشوفو soft light تقريبا بحال هكا. شو نقص ليه opacity واحد شوي، ولا غير خليها 87 صافي بحال ما هكا تقريبا. وناخذ منها copie ونحطها هنايا. غير هو هادو غنديرهم في groupe contrôle G، وهادو في groupe contrôle G صافي. غنحدد كلشي ونحطو من الوسط، ونجيب بطبيعة الحال layer كما تعودنا. كان ممكن انني نجمع هذا المشهد مع هذا المشهد الاخر ونقسمهم تقسيمه واحدة وندخلهم direct لل After Effects، ولكن من الاحسن انني ندخل كل واحد بوحدو. نسيفي المشروع ديالي ونسميه box. OK، نمشيو دابا لل After Effects. قبل ما ندخل المشهد ديالنا باش يخفف عندنا ال projet واحد شوية، خصنا نحيدو هذوك المشاهد اللي ما بقاوش كيبانو عندنا. بحالاش؟ بحال هاد les hommes نشوفو في البلاصة ملي ما بقاوش يبانو نقطعوهم، نحيدوهم من هنا تقريبا. شفتيهم هما هادو، هو هادو خرج صافي، خرج ليا من المشهد. غنقطع contrôle shift D وقطع حتى هادو دوك الطوموبيلات، contrôle shift D وقطع. هادو شنو هما؟ حتى هما غادي نقطعهم هادوك سميتهم الفيزان ولا سميتهم هما. contrôle shift D وقطع. مزيان، هادشي اللي بغيت. فالوقت اللي هاد المشهد تا هو تيخرج هنا، الكاميرا خصها تطلع الفوق. غنقدرو تا هي نقطعوها، مبقاش عندنا بها غرض دابا. غنقطع المشهد الرابع هذا هو، هذا هو ال shadow ديالو. contrôle shift D ونسوبريمي ونسيفي بطبيعة الحال باش يخفف عندي ال projet، حيت كل ما بقاو هنايا ال programme تيقراهم، واخا يكونوا خارجين هنا تيقراهم ال programme. داكشي علاش خصك ضروري تقطعهم. هذا نعطيوه شي لون، نعطيوه شي لون مغاير، نخليوه في ال orange. هذا المشهد هذا نخليوه في ال orange. مزيان. دابا نجيبو المشهد ديالنا اللي هو ال box. بطبيعة الحال ندير position وندخل وسط ال comp اللي هي هادي. contrôle K بطبيعة الحال، ورد اللون الابيض بحال ما هكا. شتي الخدمة اللي درنا في الفلوس هي اللي بغينا نديرو هنايا تقريبا. اختها غنحدد كلشي ونحول 3D. هادشي اللي بغيت انايا. غير هو غادي يكون عندنا هذا هو الرئيسي. غنعطيه شي لون مختلف، نعطيه مثلا صفر بحال ما هكا. ونجيو هذا غنحطو ليه l'anchor point هنايا على اليمين بحال ما هكا. هذا تا هو على اليمين، هذا على اليمين بحال ما هكا، وهذا لتحت وهذا الفوق. نديرو custom view باش تشوفو، نديرو custom view بحال ما هكا. دابا اش غنديرو؟ كلهم غنربطوهم مع هاد الوسطاني هذا كلهم. لا قبل ما نربطهم كلهم خصني نربط هذا مع هذا وهذا مع هذا، عاد نربط هذا مع هذا. صافي هذا نجيبوه لتحت بحال ما هكا. شوفوا هذا هو 3 نجيبوه هنا. شوفوا هذا هو 7. دابا غنربط 6 مع 3 و3 مع 7 و7 غنربطوه مع الرئيسي، وهاد الجوج غنربطوه مع الرئيسي. صافي. علاش؟ في الوقت اللي غنجي ندير rotation لهذا غيمشيو مع الاخرين. غنعطيه 90. شتيه بحال ما هكا، ونحدد هذا ونعطيه rotation تا هو 90. شتيه بحال ما هكا، ونحدد هذا ونعطيه تا هو 90. صافي هادشي اللي بغيت انايا. شتيه. ودابا هادوك اخرين حتى هما راه غادي نعطيهم rotation، غنحددهم هاد الجوج ونشوف. شوف هاد التحتاني، لا تقدر تكون ال X بحال ما هكا، نعطيه 90 والاخر غادي نعطيه ناقص 90. وال box ديالي واجد، ها هو موجود. صافي غنرجع ل active camera. او واخا تحرك هنا راه هي الكاميرا اللي كدور، اما الكرتونه ولا هاد ال box راه زاكي بلاصتو، فهمتي؟ دابا راه غير الكاميرا اللي كدور، واخا تحرك واخا تخربق ما كاينش مشكل. شوف من الفوق شوف من التحت من ما عجبك، ملي غادي دير active camera غتلقاه هو باقي بلاصتو. تحرك هنا غير حيت هادي كانت هنايا. contrôle A تجمع كلشي. دابا الا حركت غير هذا كلشي غادي يمشي معاه. نقدر نعطيه scale واحد شوية هنا. انا ما غنديرش ليه l'animation من هنايا بحال ما هكا، غندير ليه l'animation من ال projet من هنا. شوفوا ال voix off اش كيقول. وزيد وزيد عندنا كلشي كلشي مناسبة وما تنظيف. وزيد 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 عندنا كلشي وبأثمنة اللي مناسبة. وبأثمنة اللي مناسبة. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم. بأثمنة اللي مناسبة. وما تنساوش. هنا باش نعقل على البلاصة كاين واحد ال marqueur هنايا كنكليكي عليه. تقدر تكتب السمية نتا كاع هنايا، تكتب double clic ولا clic فوق هذا واحد فوق هذا واحد، وكتب هنايا انت اللي بغيت تسمي هنايا مثلا transition، بغيت تسمي اسميه اي سميه بغيتي، وتقدر تعطيه اي لون بغيتي مثلا. شتي دير ليه OK. شتي هو هنايا كيعاونوا هاد les marqueurs هادي الا بغيتي دير les transitions تيوريوك البلاصة مزيان. نعقلو دابا حنا على البلاصة هي هنا، ونجيبو ال box ديالنا هنا بحال ما هكا مزيان. غنردو 3D نفعل هاد النجيمه هادي. كيبان ليا خصني ندخل هنا. غير هاد النجيمات. كيبغي خصني نقطع الكاميرا باش ما تبقاش مبرزطاني. الكاميرا ولي null. Control Shift D. صافي، حيت الدور ديال الكاميرا سالا، بقى ديما ندير به الدور ديالها سالا، الدور ديالها هنا فين سالا. صافي نخلي ال box ديالي هو هذا مزيان. دابا غادي نقاد ال anchor point، نقاد الوسط باش ديما ركز لي على ال anchor point تكون مقاد الطالير ديالك، حيت راه الا ما قديتيهاش راه مشى لك كلشي، غتضرب الحركة ديالك في zéro، لان هنا شتيها ما مقاداش. باش غادي ندير ليها غنجيبها Control Z، غناخد اداه ديال ال anchor point ونحاول نجيبها الوسط بحال هكا. شوفوا top تقريبا back مقادة، شوفوا right هكا bottom. صافي هي مقادة. Active camera، نديرو retoucher نشوفو شتا هادشي اللي بغيت انايا مزيانه. دابا اشنو غادي نديرو؟ غنديرو scale، نمشيو ثانية و rotation، نديرو keyframe في scale و keyframe في rotation بثلاثة، ال X وال Y وال Z. مزيان مزيان. غنجي هنا ونلعب في ال rotation. ما عنديش شي ارقام محددة بطبيعة الحال، ولكن انا كنجرب. شوفوا مثلا نعطيو بحال هكا، مثلا نخليوه 56، نمشيو اسيدي ال X ونشوفو نعطيو اسيدي مثلا نعطيو 40، نعطيو 45 مثلا، ونشوفو ال Z نعطيو مثلا بحال هكا، نعطيو مثلا 67 66، كاع نشوفو 66 ولا 65، 65 65 بحال ما هكا. بطبيعة الحال كلشي غادي نعطيه easy ease. ندير keyframe في الاول في ال scale، هادشي اللي بغيت انايا. Scale غادي نخليه صفر في الاول، صفر. غنخلي هادو هكا. Scale تيبان ليا بلاتي نشوفو المشهد مزيان. Scale تيبان ليا هنايا ندير ليه 110 تقريبا. شوف تيبان ليا 110 مزيانه، تيبان ليا 110 مزيانه. مشيت تقريبا واحد الثانية. عرفتي شنو غندير دابا هنايا؟ رد معايا البال باش تكون عندي واحد الحركة زوينة ونقيه. هاد الارقام اللي درت هنا غنعكسهم بالسالب هنا. كيفاش؟ غنجي نشوف مثلا ال X درت فيها هنا 56، فاش غنجي هنا غندير فيها ناقص 56. هادي شحال درنا فيها؟ درنا فيها 45، هنا غندير ناقص 45، ناقص 45. الاخرى درنا فيها 65، غنديرو ناقص 65. خيرا ندير لها سولو باش تبان ليا ونشوف بي ان نسيفي بطبيعة الحال المشروع ديالي ونشوف واش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان تام. اختاروا ايدسل. حركة ثقيلة بزاف. غناخذ les keyframes هنا، بحال ما ونعطي لكلشي easy ease. وال scale نسيتو في الاخر غنعاودو نردوه صفر. غنحدد ال keyframe، ونكليكي على Alt من ال keyboard ونجمع تقريبا بحال ما هكا، ونشوف الحركة اش كتقول. باقي بنا نقادو الحركة مزيان، صبر. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان. مزيانه خيره. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان. راه دابا نقادو ال graph editor ديال ال skin، هو اهم حاجة كاع والمهم. غنحددو النقطة الوسطانيه ولا ال keyframe الوسطاني ونجرو هذا بحال ما هكا، والاخر العكس. علاش؟ باش تبقى عندي الحركة مستمرة، بحال قلتي بيجي بيطلع وبيوقف واحد شوي وبيتم غادي بشوية وينزل لك série. بيطلع مكسيري وبيبقى واحد شوية بحال قلتي في الهواء، وغادي غادي غادي وتعاود ثاني ينزل مكسيري. انت غتشوف. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة. نعاود نرجع ليه، غنحددهم بجوج، double click، نخدم هادي continue، ونرفعها واحد شوي. ما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة. هادو غنحاول نقربهم شوي هنا، وهذا غادي نخليه linéaire بحال ما هكا، ونشوف. تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة. شي حاجة ماشي هي هذيك، نعاودو نرجعو هادوك. عاود خلي هذا easy ease F9، دخل هنا شوفوا دابا. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان. مزيانه. غنديروا واحد الاوفسيت ضروري، واحد الاوفسيت ديال frame واحد ما بيناتهم. مزيان. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم. ما عجبنيش الاوفسيت، لا ما جاناش مزيان. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى الباب. لا الاوفسيت ما جاناش مزيان هنا. غنلعبوا شوية في ال graph editor ديال ال rotation. شوفوا كليكي هنا ونجر هذا تقريبا بحال هكا. تقدر ال graph editor تخدم به من هنايا ممكن، ولكن من الاحسن انا نوريك يدويا باش تتعلم. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان تام. مزيان. graph editor عطى الحركة زوينة دابا ديال ال rotation. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان تام. مناسبة. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد شوية شوية. ال graph editor ديال ال scale خصو يرجع. شوفوا وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان تام. مناسبة. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان خيره. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان تام. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة. شتي ال graph editor شنو دار؟ شتي الحركة كيفاش دار ليها؟ رد حركة واعرة حتى ديال ال rotation ما وقفاتش، حتى هي بقات غادية مستمرة بحال ديال ال scale. ما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان تام. تقدر ما تبانش ليك، ولكن راه كاينه حركة بطيئه. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان. شتي علاش عكسنا الحركة؟ باش تطلع وتضر الجهة الاخرى. باش كتجي تضرب ليا في اللوغو توريني اللوغو، يشوفوا المشاهد ولا اللي كيتفرج في الفيديو يشوف ليا اللوغو ديال الشركة. هنا راه غنزيدو واحد اللمعة، غنزيدوها من الداخل. في هذا الوقت بالضبط غندير double clic، وهنا غنقلب على CC light sweep اللي هو هذا. نجيب هاد النقطة الوسط وغنلعب في الاعدادات. بطبيعة الحال كاين شي ارقام محددة هنايا بحال ما هكا. ندير keyframe في ال center ونجر هذيك النقطة على برا، نكليكي على حرف U، نجرو هنا شوية ونمشي هنا ونجر هذه للجهة اخرى بحال ما هكا، نعطيهم easy ease ونشوف السرعة، نزيدو هاد شوي ونرجع لل projet ونشوف. تقريبا هنا خصو يبدا. نحيدو هادي شوية هنا، نقربو هادي شوية بحال هكا ونشوف. شتا بخير. شوفوا تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة. غنجرو ال keyframe واحد شوي. بحال ما هكا ونشوف. تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان. مزيانه. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم بسرعة وامان تام. وما تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم. صافي مزيانه. دابا هذا واجد. دابا حتى هو فاش كينزل باش ما يبقاش نتقل ليا ال projet، contrôle shift T ونسوبريميه، نحيد ليه السولو. مزيان. دابا غنديرو واحد الانتقال لانه خص يدخل عندي المشهد الاخر اللي بغينا نجيبو، اما نجيبو المشهد ونحركوه هو الاول، اما نديرو الانتقال. شنو بان لكم؟ تيبان لي نمشيو نجيبو المشهد ديالنا اللي هو هذا ونحركوه، وديك الساعة نديرو الانتقال ونقادو هذيك الموجه اللي كنت صوت اللي قلت لكم في الوقت اللي غادي يهبط هذا، غادي يضرب ليا هنايا في وسط la scène، غادي تنبعث واحد الموجه بحال اللي في الفيديو الاصلي. شوفوا الفيديو الاصلي. بلا ما تخرجوا من داركم، متجر ايتسالم هنا باش يوفر لكم اللي خاصكم من المواد الاساسية. متجركم جديد اللي غادي يكون قريب من كل بيت، سواء كنت محتاج للدقيق، سكر، اتاي، القهوة، زيوت، وحتى مواد تنظيف، وزيد وزيد. عندنا كل شيء وباثمنه اللي مناسبة. هادو حتى هما راه باقي بنزيدهم، هاد الموجات هادو باقي بنزيدهم اللي مناسبة. وما تنسى هذا هو الانتقال اللي غادي نديرو. شتيه غنديروه بواحد الماسك على la scène كلها، وغادي نديروه بواحد l'effet تا هو. تنساوش حنا نوصلوا لكم هاد الحوايج حتى لباب داركم. هادي هي الموجه اللي قلت لك شتيها. وهاد الحوايج حتى لباب داركم. عندنا اما نمشيو نحركو ال projet، تيبان لي نمشيو نحركو ال projet هو الاول، عاد ديك الساعة نرجعو نديرو هاد الموجه ونديرو الانتقال حتى هو.